عبد الله 3 سنين، وجنة أخته عمرها 5 سنين، ومكة بنت عمهم عمرها 6 سنين، من قرية الراهب التابعة لمركز شبين الكوم محافظة المنوفية. التلاتة خرجوا الساعة 10 الصبح زي عادتهم، وهم مشبكين ايدهم في ايد بعض زي كل يوم ورايحين درسهم. لكن في اليوم ده كان مختلف، لأن كان ماشي وراهم شيطان متجسد في صورة إنسان. الشيطان ده اسمه محمود، عمره 28 سنة، بيشتغل تاجر فاكهة. والشيطان ده يعرف والد جنة وعبد الله بحكم ان ابوهم شغال سواق على توك توك، وطبعا كان بيوصلوا مشاوير كتير جدا، فالاطفال متعودين ان هم يشوفوه ويتكلموا معاه، وان هو معتبرينه ان هو شخص من العيلة او بيثقوا فيه زي اي اطفال. لكن للأسف ما كانوش عارفين إن هم نهايتهم بنهاية بشعة على إيد الشخص ده. في اليوم ده للأسف تتبع شافهم وهم خارجين زي عادتهم بيضحكوا، مشي وراهم بالعجلة، وبدأ إن هو يتتبع خطواتهم لحد ما لقى الشارع فاضي، فبدأ إن هو يتكلم معاهم وياخدهم على البيت المهجور ده. وللأسف الشديد دخلهم وخلص عليهم التلاتة بشال أبيض حوالين رقبتهم، ودي كانت الكارثة. زميلة الولاد راحت لمامتهم قالت لهم هم مجوش ليه النهاردة الدرس. هنا بدأ يحصل حالة من الارتباك، ازاي والولاد طالعين زي عادتهم الدرس؟ بدأ الخوف يدخل قلوب الجميع، وبدأوا يدوروا على الولاد هنا وهنا وهنا، وقلبهم محروق ودماغهم هتنفجر من التفكير لحد ما وصلوا للبيت المهجور. وهنا كانت المفاجأة، التلاتة نايمين جنب بعض مخنوقين وحياتهم منتهية. مين اللي عمل كده؟ محدش عارف. صدمة كبيرة جدا، بدأوا يصرخوا ويصوتوا، هو ايه اللي حصل؟ ليه حصل لهم كده؟ بلغوا الشرطة وكانت متواجدة على الفور. بدأ تفريغ الكاميرات اللي رصدت الولاد وهم ماشيين في الشارع والشيطان ده ماشي وراهم. وقتها تم القبض على الشاب ده لأن هو اللي ظهر في الكاميرات. بدأ ينهار ويعترف. اعترف بإيه؟ اعترف إن هو مشي ورا الولاد واستغل ثقتهم فيه، وبدأ ياخدهم يمشي معاهم لحد ما وصلوا للبيت المهجور ودخلهم، وبدأ إن هو يخلص عليهم واحد واحد. ربط الولاد من رجليهم وبعدها شنقهم واحد واحد. جنة ومكة اتشنقوا وسابهم على الأرض، وعلق عبد الله اللي عمره 3 سنين في مسمار على الحيطة. انتوا متخيلين الرعب اللي الولاد دول عاشوه؟ جه باباهم جه فجأة مرة واحدة لقيناه زق الباب، طلعت وراه، سمعنا الصوت طلعنا جري لقيناه البنتين ميتين والولد في الناحية التانية متعلق في المسمار. متخيلين الولاد عاشوا مأساة ازاي؟ متخيلين الولاد عاشوا لحظات رعب ازاي داخل البيت المهجور، وهم بيشوفوا واحد واحد ورا التاني بيموت وبيتقتل بطريقة بشعة. تم القبض عليه، وطبعا أهالي القرية بدأوا يجهزوا لدفن التلاتة. كل القرية بتشكر في والد الأطفال إن هو شخص محترم ملتزم طيب، ملوش خلافات مع حد. ولكن محمود بيقول إن هو له خلافات معاه، فقرر يحرق قلبه. ففكر يحرق قلبه إزاي؟ فقال يحرق قلبه على ولاده. ولكن في التوقيت ده شاف إن بنت عمهم مكة ماشية معاهم، فقال ياخدها بالمرة معاهم. ده اللي حصل في قرية الراهب التابعة لمركز شبين الكوم محافظة المنوفية. لحظة دفن الجسامين وانهيار الأهالي شيء يوجع القلب. ربنا يا رب يصبر أهاليهم، وربنا يا رب يعني ينتقم من كل حد بيحاول يحرق قلب أي حد على ضناه. وحسبي الله ونعم الوكيل.